ملي طحت هزني داني الناموسيه لفراشي وهو يسمرو فيا بلا رحمه، دار ليا برجليا واحد ال pause ودخلو. انا بقيت كنغوت، يعني دخلو للامام ماشي شي بلاصة اخرى. وبحكم انا كنت مطلقه، يعني دازت تقريبا واحد الاعوام، يعني كنت جمعت مزيره وليت بحال نقولوا باقا بنت. القصة ديالي بدات مع ولد جارتي. ولد جارتي دار لي الصابون باش طيحني في الفخ، وهذا الشيء اللي وقع بيني وبينه. انا طلعت نشرت وهبطت وانا نضربها بزلقه من النص ديال الدروج حتى لتحت. المهم توعكت في ظهري ما قدرتش نوض. هبط كيجري قال لي مالكي مالكي، قلت له راه ما قدرتش حتى نهضر، قلت له راني طحت. المهم حاول هزني وداني حطني فوق الناموسيه، يعني في فراشي. انا منين حركت رجليا ما فهمتش كيفاش، مع تضربت في نصي، الله يعفو، تضربت في نصي لقيت راسي رجليا ما بقيتش قادرة نحركهم. صافي جا سخن ليا الماء، غسل ليا رجليا من هذاك الصابون هذاك الشيء اللي قاسني، جاب واحد المرهم. المهم دهن ليا، يعني في الاول دهن ليا ساقي رجلي شوية، بقى كيطلع دهن.